سي وليد انت شفتي باها وليداتو داروها وداو كاس افريقيا، والشريح حتى هو دا كاس افريقيا مع الوليدات ديالو، وبقيتي ليا غير انت باش تكمل الفرحة ديالي. واه المهم تاع المسؤولية شابان. عرفتي قطعتي الحس السي وليد؟ قلت لك كون هاني السي الرئيس، اللي في جاي غنديرو باش يبقى الكاس في المغرب. ايوا نوض نزل عند السي باها وخذ ما عنده الوصفة اللي استعملها باش دات كاس افريقيا. هي الاولى السي الرئيس، ومبروك عليك خويا باها. والله يبارك فيك السي وليد، والعقوبة ليك وتكون هذيك هي فرحه كبيرة ديالنا. راه خليت السي القجع الفوق في المنصة ما قادها فرحه، ونزلت عندك كنجري باش تعطيني الوصفة نتبعها وندير بحالك. الوصفة مالنا في ماستر شيف السي وليد. عشقني الله يرحم لك الوالدين، راك عارف العين كاملة عليا في كانت كاس افريقيا. واش غنقول لك، الوصفة هي درت اتكالي على الله سبحانه اولا، وكيف كتقول لنا انت ديما ديروا النية، درت النية والخدمة ديال بصح ودعي واش الوالدين، وهادشي كامل مع الجمهور المغربي اللي ديما معانا. معقولة صافي راه قيدت الوصفة، ان شاء الله يكون خير. راه كيعيط ليا السي القجع، خليت ليك الراحة.